يا اخي شنو حكاية الموتزاريلا العربي وال restaurant ات نتاع العوالم؟ الناس الكل تستعمل في الجبن هذا، سواء بيتزا سواء كسكروت سواء اي حاجة في الماكلة، و quantité كبيرة برشا، quantité كبيرة برشا. بالنسبة لي انا خذيت 100 غرام باش نجربهم. 100 غرام هذوما ب 2600، الكيلو متاعها 26000. وبال logique حسب ما نشوف انا الكميات اللي يحطوا فيها سواء في البيتزا ولا في ساندويتش مستحيل تكون موتزاريلا عربي صحيحة، خاطر الكيلو متاعها ب 26000 وانت حاط لي كيلو في بيتزا سومها 20000. كيفاش جات هذيا؟ راك باش تطلع خاسر انت في الحكاية، كيفاش باش تربح؟ بال logique ما تجيش برجولية، ما تجيش. انا حسب ما نشوف نتصور برشا منهم يكذبوا برجولية برشا. هذا هو الموتزاريلا العربي. الحق ريحتها ناتنا، ريحة حليب فاسد. خلينا نجربوه، بسم الله.